دريس ياك صايم ياك معلوم صايم وعارف اللي صايم مخصوش يكذب ياك عارف علاش نديرو كرسي الاعتراف انا وياك علاش سولني ونسولك ونجاوبو بلا كذوب واللي كذب ما ديش ليه رمضان مشات نهار الاول اللي شفتيني هذه 23 عام ضربك الضو ياك لا ضربني حمار لي لا بصح بصح باش حسيتي النهار الاول اللي هضرتي معايا في الطاكسي بيض الصراحه ندمت كون واخدي الطاكسي حمار ندمتي ورا عند رخصو خليت نصو احسن نهار دوزتي معايا في الفتره ديال الخطوبه النهار اللي خلصتي عليا الكفته والشطاطه في البرنوصي احسن حاجه نفكرها في عرسنا حليمه النقافه واحد ضحيكه عندها طيح من فوق العماري حاولك ما تاويتيش معاها واحسن حاجه باقي نفكرها في شهر العسل ديالنا اش من شهر العسل بزاف عليك العسل يا وجه القطران طلع لك الدم علاش غيطلع لي الدم وكملي دابا اللعب وسوليني مشات قلتي لي انا هو الحب الاول ديالك بصح انت الاول بعد المئة علاش غقلت لك نتزوج قبلتي حيت قد ما تبتي بكري مزيان وعلاش قلتي لي يعطيني الصدق غير اللي كان باش نولفك المحال ومن بعد نضربك الدقة على النيف الحاجة اللي مفكرها لدابة فارس مصطفى مول الدربوكة علاش؟ قنا نفوز الزبدة ومنين غنبدا يعني تولى على اللعب ديال براش هذا راه ماشي لعب ديال براش وشنو هو؟ هذه راه الحقيقة بعد ما نديرو بهاد الحقيقة خلينا عايشين غير في كتب مشات أول حب في حياتك هو أنتي وأنتي هو أنت الحاجة اللي مفكرها لدابة فارسنا التمرة اللي درتي ليا في موينا العرس فكرتيني جبتي لي التمر بوزكري باش نفطر نسيت بوزكري تخلي عليك وتطيح على امك ما ناسيهمش وانا ناسي لي بوزكريه تفو طلقني